بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد يا ذا الملك والملكوت، يا مجير يا منير يا ذا الملك والملكوت، يا ظهير يا كبير يا ذا الملك والملكوت، يا لطيف يا خبير يا ذا الملك والملكوت، يا طهور يا شكور يا ذا الملك والملكوت، يا فتاح يا نفاح يا ذا الملك والملكوت، يا منعم يا مفضل يا ذا الملك والملكوت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا الله، الأمان الأمان الأمان، يا زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان، ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم، أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبا، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت
وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجزها فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأود فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين يا أحد يا صمد يا ذا الملك والملكوت يا مجير يا منير يا ذا الملك والملكوت يا ظهير يا كبير يا ذا الملك والملكوت يا لطيف يا خبير يا ذا الملك والملكوت يا طهور يا شكور يا ذا الملك والملكوت يا فتاح يا نفاح يا ذا الملك والملكوت يا منعم يا مفضل يا ذا الملك والملكوت رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله الأمان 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 يا زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبا فإنه لا خير فيما لا عاقبة له لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون لا ضيعة على ما حفظه الله
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجزها فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأود فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين.